اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير الثواب وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثالثة إعدادي المسلك العام والمسلك الدولي. شفنا في الحصة في لا فيديو اللي فات اللي داز لي فونكسيون، وشفنا لي فونكسيون لانيير، عرفنا على الدوال الخطية، شنو هو التعريف ديال الدالة الخطية، الدالة الخطية كيفاش كتنكتب إلى آخره. وكان باقي لنا واحد ليكزارسيس قلنا منها اكزيرسيس دابليكاسيون، في نفس الوقت اكتيفيتي باش نشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير، يعني في نفس الوقت تمرين تطبيقي ونشاط تمهيدي باش نشوفوا التمثيل المبياني دالة خطية. Considérons la fonction linéaire f telle que f de x est égal à 3x. نعتبر الدالة الخطية f بحيث f de x تساوي 3x. السؤال الأول la première question calculer f de 2 et f de moins 4، يعني أحسب f ل2 و f لناقص 4. السؤال الثاني déterminer le nombre x dans l'image est moins 2، حدد العدد x الذي صورته ناقص 2. هنا قلنا إما نطرحوا السؤال بهالطريقة هذه ولا نقولوا déterminer l'antécédent du nombre 2 par la fonction linéaire f، يعني حدد سابق العدد ناقص 2 بالدالة الخطية f. Complétez le tableau suivant. On a deux tableaux. Après la dernière question, on a construit la représentation graphique de la fonction f dans un repère orthonormé OIG. ماشي تمثيل مبياني للدالة f مع علم متعامد ممنظم OIG. السؤال الأول la première question calculer احسب f ل2 et و f لناقص 4 f de 2 et f de moins 4. غنمشيو نعوضو x بلا فالور ديالها. حنا اصلا عندنا f de x est égal à 3x، يعني غادي نعوضو هنا x عوضناها بالزوج، دونك حتى هاد x اللي غادي تكون عندنا هنا خصنا نعوضوها بالزوج، دونك غتعطينا 3 fois 2 يعني 3 fois x، 3 fois 2 est égal à 6. alors l'image de 2 c'est 6، يعني عوضنا x ب 2 غادي نعوضو حتى فين كاينه 3x نعوضو x ب 2 تعطينا f ل 2 تساوي 3 في 2 تساوي 6. La question suivante, on a f de moins 4. f de moins 4 est égal à 3 fois moins 4 est égal à moins 12، يعني عوضنا ديك x بناقص 4 حسبنا لقينا f لناقص 4 تساوي لنا ناقص 12. السؤال الموالي déterminons le nombre x dans l'image est moins 2، يعني نحدد العدد x الذي صورته ناقص 2، ولا قلنا نقدر نقولوا نحدد العدد نحدد l'antécédent de moins 2 par la fonction linéaire f، يعني نحدد سابق العدد ناقص 2 بالدالة الخطية f. هنا قلنا نشوفوا لي دوني اللي عندنا زوج ديال لي دوني. on a f de x est égal à 3x et f de x est égal à moins 2. ونلاحظوا باللي بزوج بيهم عندهم x مشروكة، يعني بزوج بيهم عندهم واحد الاف دو x مشروكة، يعني عندنا f de x est égal à 3x و f de x est égal à moins 2، يعني de 1 et 2 شنو غادي نستنتجو؟ donc 3x est égal à moins 2، ومنه x est égal à moins 2 sur 3، يعني لقينا بلي l'antécédent d'un nombre moins 2 par la fonction linéaire f c'est moins 2 sur 3، يعني سابق العدد x سابق العدد ناقص 2 بالدالة الخطية f هو ناقص 2 على 3. alors le nombre x dans l'image moins 2 c'est moins 2 sur 3، ومنه فإن العدد الذي صورته 2 هو العدد ناقص 2 على 3. ما بالنسبة ملي يقولوا لنا حدد العدد الذي صورته يعني déterminer l'antécédent ولا le nombre dans l'image، هنا غادي نخدموا بلي équations du premier degré à une inconnue، يعني غادي نخدموا معادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد.
La question suivante. Complétez le tableau suivant. أتميم الجدول التالي. عندنا الجدول عندنا فيه لي فالور ديال x. عندنا لي فالور ديال x. ها هي x est égal à 0, x est égal à 1, x est égal à moins 2, x est égal à 2, x est égal à moins 3, x est égal à moins 4. وقالوا لنا نحسبوا لي فالور دو f de x. يعني خصنا نحسبوا هاد لي فالور. ومني غادي نلقاو مثلا هاد لا فالور ديال f de x هادي هي اللي غادي تكون لوردوني ديال لو بوين a d'abscisse 0. يعني هاد لو نومبر اللي نلقاو هنا هو اللي غادي يكون لوردوني، وكنا ديجا تكلمنا عليها في لا فيديو اللي دازت اللي كنا شرح هاد ليكزيرسيس تكلمنا عليها. حنا شنو غادي نحتاجو في لي دوني ديالنا؟ اون a f de x est égal à 3x. يعني قلنا je vais remplacer x par je vais remplacer x par 0 يعني بهاد 0 تعطينا 3 fois 0 c'est 0 وقلنا هاد f de x هو لوردوني ديال لو بوين a دون ملي غادي نمشيو نديرو لوردوني دو بوين a d'abscisse 0. بالنسبه ملي حسبنا f de 1 عوضنا x بالواحد يعني هاد x عوضناها بلو 1 تعطينا 3 fois 1 دونك 3 fois 1 c'est 3. هاد 3 هي اللي غادي تكون لوردوني ديال لو بوين b اتسيتيرا. يعني نمشيو نشوفو f2 moins 2 تعطينا moins 2 fois 3 تعطينا moins 6 دونك لوردوني ديال لو بوين سي d'abscisse moins 2 سي moins 6. نحسبو ليماج ديال الزوج يعني f لي 2 f لي 2 غادي نعوضو x ب 2 تعطينا 2 عفوا نعوضو x ب 2 تعطينا 3 في 2 تعطينا 6 وقلنا هاد 6 اللي لقاوها هنا يعني f لي x شنو هي؟ هي الأرتوب ديال النقطة اللي الأفصول ديالها 2. يعني هنا يكون عندنا x هو الأفصول وبالنسبة للأرتوب غادي يكون عندنا هو f لي x. يعني ديما الصورة هي الأرتوب، الصورة هي الأرتوب. بالنسبة f لي ناقص 3 3 بناقص 3 تعطينا ناقص 9 ونكتبو الأرتوب ديال العدد ديال اللي الأفصول ديالو ناقص 3 هو ناقص 9. واخيرا صورة العدد ناقص 4 هي 3 في ناقص 4 تعطينا ناقص 12 وبالتالي أرتوب نقطة F التي أفصلها ناقص 4 هو ناقص 12. الجدول ديالنا هو هذا. نمشيو نشوفو la question suivante. La représentation graphique de la fonction f dans un repère orthonormé OIG. يعني تمثيل ما بين الدالة f في معلم متعامل ومنظم OIG. شنو غادي ناخذ انا؟ ما غاديش ناخذ داك الجدول كامل اللي درتو قبيله، غادي ناخذ غير لا كولون اللي غادي نحتاج. لا كولون اللي غادي نحتاج شنو هي؟ هي لي كوردوني ديال لي بوين. عندي A de coordonnées 0 0, B de coordonnées 1 3, C de coordonnées moins 2 moins 6, D de coordonnées 2 6, E de coordonnées moins 3 moins 9 et F de coordonnées moins 4 moins 12. قالوا لنا la représentation graphique dans un repère orthonormé. يعني غادي نحتاجو un repère orthonormé. أول حاجة غادي نديروها نرسمو النقطة A. عطاتنا النقطة A. نقطة A هادو كوردوني 0 0. لو بوين A سي دو كوردوني 0 0. يعني لو بوين A هو هذا هنا دو كوردوني 0 0. c'est-à-dire لو بوين A و ال O غادي يكونوا منطبقين سون كونفوندي. لو بوين A و لو بوين O غادي يكونوا في نفس البلاصة. عندنا لو بوين B. لو بوين B دو كوردوني 1 1 3. يلا donc هذاك هو le point B. Le point C de coordonnées moins 2 moins 6. Point C de coordonnées moins 2 moins 6. Le point D de coordonnées 2 6. هذاك هو le point D. انا غادي نكتفي بهاد 4 النقط. علاش؟ لان الا مشيت ندير moins 3 moins 9 كنت تشوفوا في الشكل ما غاديش يخرج لي لان عندي موان 6 هو الماكس ديالو. خصني موان 7 موان 8 موان 9. بالنسبه موان 4 موان 12 ثاني غادي يخرج لي تحت كاع. يعني ما غاديش نقدر نرسم النقط كامله. اكتفيت بهاد النقط اللي درت لي زوردوني ديالهم باللون الاحمر. دونك غادي نمشي ابا لو بروميير رومارك. جو رومارك كو لي 4 بوين سون الينيي. نلاحظ بلي النقط بربعه يبانوا لي مستقيميه.
نتاكد واش النقط مستقيميه. لقيت بان النقط مستقيميه، واصلا حنا قلنا بان الدوره الخطيه راه التتمه ديال تناسبيه، وقلنا الجدول التناسبيه هو عباره عن مستقيم. الان الميزان ديال داك المستقيم شكون هو؟ مثلا كانت عندنا اف اكس تساوي ا اكس بصفه عامه، اف اكس تساوي لنا ا اكس. صورة العدد الصفر شحال تساوي؟ يعني اف دو زيرو غتساوي لنا ا فوا زيرو est égal à زيرو. دونك ديما اف دو زيرو est égal à زيرو بالنسبة لي فونكسيون لينيير. توجور اف دو زيرو est égal à زيرو. يعني la représentation graphique passe par l'origine des repères. يعني التمثيل المبياني للدالة الخطية يمر من أصل المعلم، لأن دائما صورة العدد صفر كتساوي لنا صفر، وأصل المعلم هو النقطة ذات الإحداثيات صفر صفر اللي كنا سميناها أ. ثم نشوفو شي نقطة أخرى اللي باينة، شي نقطة أخرى مثلا نختارو صورة العدد واحد. أف لي واحد غتساوي لنا أ في واحد، تعطينا أف لي واحد تساوي أ. يعني صورة العدد واحد ليماج ديال ان ديال لو نومبر ان ديما غادي يساوي لنا لو كويفيسيون دو لا فونكسيون لينيير. يعني صورة العدد واحد ديما يساوي لنا معامل الدالة الخطية. وبالتالي بصفة عامة la représentation graphique d'une fonction linéaire, c'est une droite passant par les deux points, lesquels l'origine des repères et le point A de coordonnées 1, A, tel que A c'est le coefficient de la fonction linéaire. يعني بصفة عامة تمثيل المبياني للدالة الخطية هو عبارة عن مستقيم يمر من أصل المعلم ومن النقطة ذات الإحداثيات واحد أ، بحيث أ هو معامل الدالة الخطية. Deuxièmement, la représentation graphique d'une fonction linéaire, التمثيل المبياني لدالة خطية. Dans un repère orthonormé OIG في معلم متعامد ممنظم OIG, la représentation graphique d'une fonction linéaire f de coefficient a, c'est la droite passant par O, l'origine du repère, et le point A de coordonnées 1A. ماشي بالضرورة نسميو داك لو بوان A، أنا غير سميتو هنا A، نقدرو نسميوه بالسمية اللي بغينا، المهم غير ديك السمية اللي نسميو بها ما تكونش عندنا في التمرين. يعني التمثيل المبياني للدالة الخطية f ذات المعامل A هو المستقيم المار من او اصل المعلم ومن النقطة ا ذات الاحداثيات واحد ا. وقلنا ماشي بالضرورة نسميو ديك النقطة ا نسميوها بالسمية اللي بغينا، المهم غير خص داك الحرف اللي نسميو به ما يكونش عنده معنى اخر في التمرين. إلا كانت عندنا اف دو اكس est égal à ax، donc la représentation graphique c'est la droite passante par l'origine يعني le point O. خصنا النقطة الزوجة، غادي ناخدو l'abscisse 1، l'ordonnée ديالو شحال غادي يكون؟ غادي يكون هو le coefficient de la fonction linéaire. Donc la représentation graphique c'est la droite passante par ces deux points. يعني التمثيل المبياني هو المستقيم اللي يمر من أصل المعلم ومن نقطة ذات الاحداثيات واحد A. وكان رمزولو بي سي دو اف، يعني سي لي اف التمثيل المبياني للدالة اف ولا لا كورب دو لا فونكسيون اف. نشوفو واحد ليكزومبل. soit f est fonction linéaire telle que f de x est égal à 2x لتكن f دالة خطية بحيث f لx تساوي 2x. ناخدو جدول، اصلا نقدروا ناخدو غير نقطة واحدة لان حنا كنعرفو بانه يمر من اصل المعلم. يعني بالنسبة هاد النقطة هادي نقدر بلا ما ناخدوها كاع ما نحتاجوهاش. علاش؟ لأن كل لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير باس باغ لوريجين دي ريبير، تمثيل المبياني ديال الخطية هو المستقيم المار من أصل المعلم، يعني ديما كيمر من البوان أو. غادي ناخدو غير البوان أ. البوان أ قلنا ناخدو بوغ إكس est égal à 1، دونك اف دو إكس est égal à 2 fois 1 c'est 2. et واحد القضية، لو كانت عندنا مثلا لو كويفيسيون est un nombre s'écrit sur la forme une forme fractionnaire، يعني كان عندنا واحد العدد مكتوب على شكل كسري
في ديك الحاله هذيك ماشي بالضروره ناخذوا واحد، تكلمنا عليها، قلنا باش نتهناو حنا من الكسور، باش ما يبقاش عندنا كاع لي فراكسيون اللي نمشيو نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك. يعني قلنا هنا نقدروا ما ناخذوش كاع داك الزيرو بالنسبه للداله الخطيه، التمثيل ديالها نحتاجو غير نقطه واحده. يعني هنا نقدر انا ما نتكلمش كاع على هذا، هنا هذه ما نتكلمش عليها، نمشي مباشره ناخذ لو بوين ا، ناخذ كسميتو لابسيس 1 لان عندي لو كويفيسيون ايت ان اونتي، وكسميتو نحسبو ليماج دو 1 لقيناها هي زوج لان اصلا صوره العدد واحد كتساوي لنا لو كويفيسيون دو لا فونكسيون لينيير. نمشيو نرسمو الان، قلت لكم ناخذ غير لو بوين ا دو كويفيسيون 1 2، يعني بالنسبه للاو ما نحتاجوهاش لان او اصلا راه عندنا في المعلم المتعامد. ندرجو المستقيم، نرسمو لو بوين ا دو كوردوني 1 2. Alors la représentation graphique de cette fonction, c'est la droite passant par l'origine O et le point A de coordonnées 1 2. Donc cette droite, c'est la courbe de la fonction f, c'est-à-dire C de f. نشوف واحد الرمارك. Soit OIG a le pair orthonormé ليكن OIG معلما متعامدا منضم. La représentation graphique de la fonction linéaire f de x est égale à ax، يعني تمثيل ما بين الدالة الخطية f de x تساوي ax. إلا كانت عندنا لو كويفيسيون بوزيتيف غادي يكون عندنا مايل لهاد الجهة، وإلا كان عندنا لو كويفيسيون est un nombre négatif يكون مايل للجهة الأخرى. كنا شفناها في ليكواسيون ديال دروات، ملي كنا نتكلموا على دروات قلنا إلا كان عندنا لا بونت يعني ان نومبر بوزيتيف تكون عندنا عقبه، كانت عندنا لا بونت ايت ان نومبر نيجاتيف تكون عندنا حدوره. حنا ديما نعتبروا بان لا فلاش ديالنا ديال المشي ديالنا راه من اليسار ليمن، من اليسار ليمن. يعني الا كانت عندنا لا بونت بوزيتيف عندنا عقبه، لا بونت بوزيتيف عقبه، كان عندنا لا بونت نيجاتيف تكون عندنا حدوره. نفس الشيء بالنسبه لي فونكسيون لينيير. لا فونكسيون لينيير إلا كانت عندنا le coefficient de la fonction est un nombre positif غادي يكون عندنا مايل الفوق. كان عندنا le coefficient de la fonction linéaire négatif غادي يكون عندنا مايله لتحت، يعني بوزيتيف عقبه عقلوا عليها، نيجاتيف حدوره. Exercice d'application. Dans un repère orthonormé OIG, construire la représentation graphique des fonctions linéaires suivantes. في معلم متعامد ممنظم OIG أنشئ تمثيل ما بين الدالة الخطية التالية: f لx تساوي ناقص 4x، g لx تساوي 7x، h لx تساوي ناقص 2 على 3x، m لx تساوي 9 على 12x، و k de x est égal à 5 sur 2x. نتمنى هادشي يكون واضح باين، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله، وراني نتسنى الأجوبة ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.